الكثير يعانون من هاي المشكلة. تبغي تحمي الغسالة من الرطوبة والصدأ وتقلل الضجيج، وأيضا تقلل الاهتزازات اللي تسببها الغسالة وقت تنشيف الملابس. نقدم لك الحل. مع هالقواعد المطاطية بتنتهي جميع مشاكلكم بشكل نهائي، بحيث أنها ترفع من حجم الغسالة وبالتالي تكون أقل عرضة للتلف، وتقدرون تنظفون تحت الغسالة بكل سهولة وأريحية. القواعد المطاطية تناسب جميع أنواع الغسالات القديمة والجديدة. ماذا تنتظر؟ قم بالطلب الآن، التوصيل بالمجان.